وان شاء الله مش طاحي مش طاحي القدم ورانا خمس ممارسة السبور ممتع بزاف لها لا خاطر حملت بزاف داير بزاف هذا كلش وي تلف داخل كنت ما تصاوب الكوتشي وي بيان سور لكن انكوراجي ماشي كان اجتماع من بوسطو عملي كي يخدم الزمان ولا تفطر نسكر به ما تفديك ابو سكوربيو والله ما يمشي انا ما يقول بصح الكورة كاينه داني اتلت البو فيتنام زدغا فيلاج مقدول كومون تيرميتين فدير البو فيتنام لي زاني 2000 فدير ميرابو مي 2006 ابري 2006 ولا تيزوزو خدمه ثورة ابروبو التورنوا ياكي داشو C'est un tournoi international des arts martiaux vietnamiens, traditionnels vietnamiens au Vietnam. On participe il y a Tastemora. ونسيس من l'équipe nationale participer On est des athlètes de l'équipe nationale. 6 de l'équipe nationale زيري. On participe. La compétition, la concurrence là, attasse les athlètes قلان, là attasse les pays قلان جهدان, صعد الفيتنام, la Russie, la France, l'Italie, l'Allemagne, attasse les pays قلان يعني, شو سي l'Afrique كانوا قلان سي l'Afrique les pays arabes للجزائر. l'équipe présentée l'Afrique les pays arabes. نكوني les athlètes l'équipe nationale, امشي نبوض نروح الفيتنام, شغل نروح على مارسي باش نخدم لا كوب دو موند نيراني مارسي 2019 هاكي لان لي بروبليم هكا ابرا نمشي نخدم نكوني نعاون نروح هذا التورنوا انترناسيونال لا نتبريباري كاين لي زاتليت كاين غادي سيني 30 لا نتبريباري شغل وحدنا ماشي ديال لاصال شغل واش هو هنا عاون سي فري عاوننا سميت البريزيد دو لا فيدراسيون تمجبره بين تاع الصحه شغل ساعه موسني انترناسيونال يعاوننا باش يبوينا هاد الفيزيت يعاوننا بسيكولوجيكمون مي بصح الحاجه لي زونطرينمون كلي شغل نتبريباري وحدنا من كي تبريباري غير لاصال وحدي نخدم هذا لي فوتينغ ابري من الحق الفيتنام من ولا كلي ويدي كي بارتيسيبي لان لي بي يعني جهدان من كوني دان شغل نسا لا فولونتي سي فري تزوارات تقلق توقض شويه مي افورس ما تكشمضي لا كومبيتيسيون تصعود ميقان شغل العثافني ما تسميك تنسيد عدر العثافني شغل تشجع طالي روح كان هكا شغل الا قد داوي ابا من كشمي لا كومبيتيسيون صافا كسنه وتقلقني الخوفني من نربح بريمير كومبا بري نكوني لوبجيكتيفنا من نروح بشغل نكاردي لي التيترنا يمكن راني باسي بعد بريمير بلاص ميدايدو ناسي لقد كاردي التيترينو ابا نغد اون اوتر ميدايدو نيمي روح كيمي بارتيسيبير تورنوا انترناسيونال لوبجيكتيفينو غدا ورنا ميداي دو غدا في درابو الجزائر ياروك لي الجناس دايور درابو الجزائر طروا فوا يقولي يا الجناح ماشي الحاجه يسهلن يعني اتصل لي بي يجهدن وسانتا لي ميداي دو هكا فرنسا غام الايطاليا ماروس وسانا لي ميداي دو ساعات الفيتنام ساعات الجزائر شو نرجع نسيفرين فرح مي نسولي درابو الجزائر كنقارن نرجع نفك لي ريسبونسابل استقبلني سنا صاحبني سنا نفرح باسكو فرح لي تيترا قد نبوي ماشي كان بيرسون انا بغيت ندوك الجزائر باسكو مي بريزونتيغ دي هنا بريزونتيغ لا ولايه نتيزي وزن الكيلو بينو بريزونتيغ الجزائر درابو الجزائر ليكيب ناسيونال قدي اتليتي ليكيب ناسيونال نروح غير هنا ماشي ديما نمكن بريزونتيغ كل الجزائر بون ايت عربي عرب المقلع تغيونت المقلع
العقلية ديال ليكيب ناسيونال اللي غانا منك. بون نروح ذي 3 يدنا، نبضر ديالنا، نوفا ديما بون نوفا يمانا ولا شوين يروح النظام نترجو نروح نويض ونروح نرى. كوم نمعاون بويكارانا نبضر ديالنا 5 جور افون لا كومبيتيسيون، نخدم ديالنا لاندي بارك دي جاردان الكل، نخدم اون بريباراسيون اما كومبا ما تكنيك. بون تكنيك يعاونا شي طوح بون كيني ديسيجن ديسيدي كيني وكذا داني كاينه نخم تكنيك عاونا البريزيدون لا فيديراسيون يتكوريجي هكا سيا وسيا. سينو كومبا كوكذا داني كاينين تباريباريو كذا دغدا حسين الحسين نجيجل بي ولا شو غيعاوننا اما فينونسيرمون اما ذي لا دي جي اس لا ولايانا اما لا ليغ اما بيرسون سوا بون الحباب يثمثنا غيعاونن. كانوا فديما ناضي 3 يدنا بغا يخدم الكره جوايض الحمد لله نولي البوديوم. الساقي نريد نفهم يعني ترجوكم اسكو سندروا من لي زوتوريتي اوتوماتيكمون زعما بلي تكون 3 ميداي اكسيتيرا 2 ميداي لا ودي سنه كامله وهم يساولوا لا ودي كونتاكتي. On aurait aimé au moins une présence personnelle au moins la présence. Finalement c'était pas le cas. Mais الحمد لله شرفنا وذمون الحباب ثمثنا بون ما فامي سينو ثمثني لا فامي داني كاهينا الجيران نسن صحاب نجي جلداغن روح الكثرة. الحمد لله كوني بون انلوم شي طوح لي زوتوريتي نا ماشي تا حكايه شاجدت ثاقيه لي سبور انديفيديوال كتوحقرن لي سبور انديفيديوال توحقرن ماشي رمي ذا ساقيه. مي كان ان شاء الله عاود نفهمو غالي نسن سي بارابور او تيتري دنساوي ماشي سي ان ساكريفيس مقرن مليح. بون نوثني بالك توالين ان سبور انديفيديوال ولاش العثاب ولاش مي سوى ربي ذا العالم اين نعثب فلاس. اما ذي رمضان افون نوزام يرنا نتفونطريني نورمال بغينا نكوني الدرابو الجزائر ميلين دي الدرابو الجزائر ما ريالي ان سونتيمون انكرويابل ويني لوبجيكتيفنا.